عمرك سألت نفسك المية اللي بتغسل بيها وشك كل يوم جاية منين؟ طب عمرك سمعت صوت خبط جوه الحيطة وافتكرت إن هو مجرد هوا؟ اهرب. منصور ما كانش بيصلح مواسير، منصور كان بيفتح أبواب لجهنم. اللي شافه تحت فيلا أبو رواش ما يتوصفش. بشر بيتحولوا لنحاس وقلوب بتنبض عشان تضخ لعنة سودا في بيوتنا كلنا. أنا شفت منصور، شفت عينه وهي بتتحول لإزاز مكسور، وسمعت صرخة السباكين اللي قبله وهم محشورين جوه الخرسانة. لو الحنفية عندك بتتكتك بالليل متفتحهاش، عشان منصور مستني الناحية التانية وهيسحبك، يسحبك لمملكته. ساعة كاملة من الرعب الصافي، حكاية منصور شيطان الصرف. اطفي النور واسمع، بس ما تلومش غير نفسك. صدأ الأرواح والفيلا الملعونة. منصور ما كانش سباك عادي، لأ، منصور الحاجة اللي في سكته في ايده بتبقى حياة، والصوت اللي الناس كانت بتسمعه تزييق هو كان بيسمعه شكوى. في ليلة من ليالي الشتاء اللي الرياح فيها بتصفر في الشوارع زي العوايل، عارفين العوايل اللي بتصوت؟ كان زيها كده. منصور جاله تليفون غير حياته. صوت ست عجوزة، صوتها كأنه طالع من تحت ركام. قالت له في التليفون: يا منصور، الفيلا في أبو رواش ما بتنامش، المية بقت لونها أسود يا منصور، والحيطان بتعرق دم. تعالى تعالى يا منصور، خلصنا. منصور بيحسبها بتهزر، ضحك وقال في نفسه: الست دي خرفة. ركب الموتوسيكل بتاعه وعدى على طرق زراعية كتير ضلمة، الشجر فيها كأنه ايدين شياطين بتحاول تخطفه من على الطريق. آه. منصور وصل للفيلا، كانت واقفة وسط نخل ميت كأنها جثة عملاقة. السور الحديد كان عليه جنزير مصدي قوي، وأول ما منصور لمس القفل حس ببرودة فظيعة جدا جدا. الفيلا من جوه ضلمة قوي قوي، الريحة ريحة موت، ريحة موت بقاله سنين. منصور طلع الكشاف بتاعه وبدأ يمشي في الصالة. الباب اللي وراه اتقفل مرة واحدة. منصور دخل الحمام الرئيسي في الدور الأرضي. السيراميك السيراميك مشقق، والمواسير النحاس القديمة كأنها خارجة من الحيطان، كأنها عروق بني آدم. حط شنطة العدة بتاعته وطلع المفتاح. أول ما قرب من الحوض سمع صوت همس، صوت تنقيط مية بس مش منتظم، كأن في حد بينقر بضوافره على الماسورة من جوه. منصور حط ودنه على الماسورة، فجأة النفس وقف. مسمعش مية، سمع همس، صوت طفلة بتبكي وتقول له: يا عمو، يا عمو، هي هتاكلني، هي هتاكلني في الضلمة. منصور اتنفض، بص حواليه، مفيش غير ضله اللي بيرتعش على الحيطة.
مد ايده يفتح الحنفية عشان يختبر السد. المية نزلت، بس ما كانتش مية، كانت سائل اسود مليان شعر طويل مبلول. الشعر بدأ يخرج من الحنفية بغزارة، كأن في راس بني آدم محبوسة جوه الماسورة وعايزة تخرج. منصور مسك الشعر وشده، لقى في ايده خصلة معاها حتة جلد بشري لسه دافية. في اللحظة دي الفيلا كلها صرخت صرخة واحدة جاية من قلب المواسير: الحمام. السائل الأسود آه بدأ يغرق أرضية الحمام. السائل الأسود بدأ يغرق أرضية الحمام. البلاعة اللي في النص بدأت تطلع دم، دم كتير، دم، ريحة تخلي الواحد يغمى عليه. منصور حاول يفتح باب الحمام، الباب كأنه بقى جزء من الحيطة. التفت للبلاعة وشاف صوابع زرقاء بتخرج منها، صوابع طويلة ملهاش ضوافر، كانت بتخربش في السيراميك وتطلع صوت يخلي السنان تصطك بعضها. الكيان بدأ يظهر، جسم اسود ملوش وش، بس ليه عين واحدة في نص صدره، عين كانت بتبص لمنصور بوعي مرعب. الكيان مد ايده ولمس رجل منصور. منصور حس ان في حاجة بتخترق عظمه، وبدأ يسمع حكاية الفيلا كلها في راسه. شاف الناس اللي اندفنوا احياء تحت الخرسانة عشان خادم المية يرضى عليه. منصور وقع على ركبه، السائل الأسود وصل لرقبته، كان همس في ودنه بصوت كأنه خبط حديد في بعضه: انت اللي فتحت السد، انت اللي اخترت تدخل مملكة الصدى، مفيش خروج يا منصور، في تبديل. منصور بص في المراية اللي فوق الحوض، شاف وشه، بس شاف وشه بيسيح، ملامحه بتختفي ويحل محلها صدى. آه يا منصور. منصور ما صرخش، صرخته كانت محبوسة جوه زوره، كأن في ايد بتخنق في احباله الصوتية. السائل الاسود اللي خرج من المواسير ما كانش مية، ده كان روح المكان. منصور حس بجسمه بيتشد بقوة إعصار ناحية فتحة البلاعة الصغيرة، الفتحة اللي مستحيل بني آدم يعدي منها. بس منصور عظمه بدأ يتكسر، أيوة عظمه بيتكسر. كان بيسمع صوت طقطقة ضلوعه وهي بتطبق فوق بعضها عشان جسمه يصغر ويدخل جوه الماسورة. منصور لقى نفسه في عالم تاني، عالم كله صدأ، مواسير ضخمة زي أنفاق المترو، الحيطان بتاعتها بتنز مخاط اسود. الريحة هنا كانت ريحة موت بايت. منصور بدأ يزحف على بطنه في المواسير، الكشاف بتاعه كان بيرتعش، وفجأة شافهم مئات البشر محشورين في زوايا المواسير. أجسامهم بقت عبارة عن هياكل معدنية، عيونهم مفقوعة ومحطوط مكانها صواميل مصدية. كانوا بيهمسوا بصوت واحد: يا منصور لسه في مكان، لسه في مكان، تعالى يا منصور مكانك محجوز. منصور لقى قدامه ترس ضخم، الترس ده كان بيلف على لحم بني آدمين أحياء عشان يولد الطاقة اللي بتحرك الفيلا. شاف الست العجوزة اللي كلمته في التليفون واقفة في نص المواسير، بس رجليها عبارة عن مواسير صرف داخلة في الأرض. الست ضحكت وطلع من بقها مفتاح غرقان دم، وقالت له: انت السباك رقم 100 يا منصور، 99 اللي قبلك بقوا جزء من الشبكة، انت بقى هتبقى المحبس الرئيسي. الكيان الأسود خادم المية ظهر وراها وبدأ يغرز ضوافره في ظهر منصور، وبدأ يسلخ جلده عشان يغطوا بالمواسير الجديدة. منصور ما بقاش بيحس بالوجع، الوجع بقى جزء من تكوينه. جلده بدأ يتحول لنحاس، وعروقه بدأت تتملي بزيت محركات. هو دلوقتي محبوس،
في غرفة التحكم اللي تحت الفيلا. أوضة جدرانها عبارة عن قلوب بتنبض وموصلة بمواسير بتنقل دم لكل حنفية في البيت. منصور كان بيشوف الناس اللي ساكنة فوق وهم بيفتحوا الحنفية ويغسلوا وشهم، وهم مش عارفين إن المية هي دموع الناس اللي محبوسين تحت. منصور بدأ يشوف ذكريات كل واحد مات هنا. شاف البارون صاحب الفيلا وهو بيذبح بنته ويحط جثتها في خزان المية عشان السحر يفضل شغال. شاف الصرخات المكتومة خلف السيراميك، وفجأة منصور لقى ثغرة، لقى ماسورة واحدة مش مصدية، ماسورة بتنزل مية نضيفة. حاول يوصل لها بس المواسير التانية بدأت تلتف حوالين رقبته كأنها تعبان. الست العجوزة ظهرت ومعاها الحام وبدأت تلحم عين منصور اليمين عشان ما يشوفش النور تاني، وقالت له بهمس، همس يقطع القلب: النور بيوجع يا منصور، النور بيوجع، الضلمة أدفى، الضلمة أضمن بكتير. منصور مسك شاكوشه اللي كان لسه في ايده وبدأ يكسر في قلب الماسورة الرئيسية. الفيلا كلها بدأت تهتز، الحيطان بدأت تصرخ بصوت بشري، المية السودا بدأت تنفجر من كل حتة. منصور كان عايز يهد الفيلا على كل حاجة فيها حتى لو هيموت. الفيلا بدأت تغرق، مش في المية، في الذكريات السودة، المواسير اللي بدأت تفرقع وتطلع عظم وشعر وخواتم قديمة. منصور كان بيغرق في وسط المخاط الأسود، بس كان حاسس براحة إنه أخيرا هينهي اللعنة. الست العجوزة كانت بتصوت وتتحول. الكائن الأسود كان بيحاول يمسك في روح منصور عشان ما يخرجش، بس منصور غرز المفتاح في عين الكائن الصدرية. فجأة انفجار رهيب، منصور لقى نفسه بيطير في الهوا ووقع في الجنينة اللي برا الفيلا. الفيلا كلها انهارت وبلعتها الأرض في ثواني. مفيش غير حفرة غريقة مليانة مية سودة بتغلي. منصور قام بصعوبة، بص لإيده لقاها نحاس، بص في مراية الموتوسيكل بتاعه ملقاش وش، لقى نعم حديد مصدي. هو خرج بس ما خرجش بني آدم، اللعنة المتحركة. منصور ركب الموتوسيكل ومشي في وسط الضباب، وهو سامع صوت في راسه بيقوله: الشبكة محتاجة صيانة والضحية اللي جاية مستنياك. منصور دلوقتي واقف قدام شقة في وسط البلد، الشقة اللي إيجارها رخيص. دخل: أهلا يا اسطى منصور، السباكة هنا محتاجة نظرة منك. منصور دخل وقفل الباب وراه وضحك ضحكة صوتها كأنه خبط حديد في بعضه. لو الحنفية عندك بدأت تكتك بالليل اوعى تطلب سباك، عشان منصور هو اللي هيرد عليه. منصور ما كانش بيقاوم وخلاص، لا، المقاومة دي محتاجة روح، ومنصور روحه بقت زيت محركات. بقاله قد ايه تحت الأرض؟ بقاله يوم، بقاله شهر، بقاله سنة؟ محدش عارف. الزمن تحت الأرض ملوش ساعات، الزمن هنا بيتحسب بعدد النقط، عدد النقط اللي بتنزل من المحبس الرئيسي. جسم منصور بقى عبارة عن خريطة نحاس. الجلد اللي كان بيعرق من الشغل بقى بيجير ويقشر ويطلع مكانه طبقات من الصدأ، صدأ أخضر. العين اللي كانت بتلقط السدد من نظرة بقت عدسات إزاز مكسورة بتشوف العالم كله بلون الدم الميت. يا منصور. منصور كان قاعد في غرفة التفتيش المركزية. الغرفة دي بتجمع أنفاس كل اللي ماتوا في المنطقة. وفجأة
سمع الصوت، مش صوت سباك جديد المرة دي، لأ، ده خطوات حد بيجري وبينهج، وصوت طفلة بتعيط. الست العجوزة ظهرت من سقف المواسير، كانت بتدلدل زي العنكبوت، وقالت له صوت بيزيق: منصور، الضيفة وصلت، البنت الصغيرة اللي شربت من ميتك جات عشان تشكرك. منصور حاول يحرك رقبته وشاف البنت عندها 7 سنين، وشها شاحب طويل كأنه ورق شجر ناشف، وهدومها مبلولة مية سودة. البنت بتمشي في الممر وهي بتمد ايديها وتقول: بابا، انت هنا يا بابا. منصور عرف البنت دي بنت السباك رقم 99، السباك اللي كان محبوس قبله. الكيان الأسود بدأ يلف حوالين البنت، ومنصور كان شايف الضوافر المعدنية وهي بتقرب من رقبتها. هنا منصور عمل حاجة مستحيلة. منصور استرجع حتة من بشريته، حاول يصرخ، بس اللي طلع من بقه كان انفجار مية سودة هز جدران الفيلا كلها. منصور بدأ يزحف، بس بيجر جسمه النحاسي التقيل على الأرضية الحجر، كأنه عايز يوصل للبنت. يلمسها، بس المواسير بدأت تتعقد حوالين جسمه. المواسير كانت بتغرس في لحمه وتشده لورا. الست العجوزة كانت بتضحك وهي بتغني ترنيمة الموت: اللي يدخل ملكنا ملوش أهل، واللي يشرب من ميتنا ملوش ظل. منصور مسك المفتاح اللي بقى ملحوم في ايده اليمين وبدأ يضرب في المحبس الكبير. المحبس ده اللي هو ماسك أرواح كل السباكين. مع كل ضربة كان بيسمع صراخ مئات البشر، كان بيحس بوجعهم في عصب راسه. الكيان الأسود هجم على منصور، وبدأت معركة صامتة، مفيش كلام، بس في صوت خبط حديد في لحم وصوت تكسير عظم. الكيان بدأ يسيح، رصاص دايب على وش منصور يعميه، ومنصور كان بيقاوم العمى، كان بيضرب بالبركة عادي زي ما تيجي. منصور قدر يوصل للمحبس ولف بكل قوته. في اللحظة دي الفيلا طرقعت، الأرض انشقت والمواسير بدأت تنفجر. المية السوداء بدأت تندفع بقوة شلالات، وبدأت تسحب منصور والبنت والكيان والست العجوزة لبره لسطح الأرض. منصور كان بيحس بجسمه وهو بيتنفض تحت المية، بس كان مبتسم لأول مرة من سنين. كان مبتسم. الشمس طلعت على أنقاض الفيلا فابو رواش. الناس اتجمعت حوالين الحفرة اللي بلعت كل حاجة. ملقوش جثث، ملقوش سباكين، ملقوش حتى مواسير، بس في وسط الركام لقوا مفتاح محفور عليه كلمة واحدة: منصور. البنت الصغيرة لقوها قاعدة على الرصيف سليمة، بس عيونها بقت سودة تماما زي المية اللي كانت تحت الأرض. البنت قامت، مشيت بهدوء وركبت الموتوسيكل اللي كان مركون بعيد. منصور ما ماتش، منصور اتقسم، روحه بقت في المفتاح وجسمه في المواسير، وعقله بقى في البنت الصغيرة. لو سمعت صوت خبط في مواسير بيتك اعرف ان البنت وصلت، وان منصور معاها.